انها دباسه. ايه ده بس ايه ده بس هتعمل اكتر ده بس هتعمل اكتر. طب اعمل كده صوت تكتيك تاني. ايوه اهو. لا الصوت ده عالي جدا، مستحيل كنت اكد قلم. لا انا رميته من بتاع حدفته. ارمي كده طيب. فين الصوت؟ يا ابني استنى لسه على مين؟ اهو سمعتش؟ لا اهو ده اللي هو قلم رصاص. مع قلم الرصاص مش انت قلت قلم بتكتك؟ مع قلم الرصاص اللي هو بسنون يلا، اللي هو بتعمل كده تقوم عامل الصوت. طب تكتك كذا مره أهو. تحت بقى. اهو ما انت فاكر بيعمل. اللي معاك ده قطر؟ لا كويت. معلش انا اسف انا اسف. يا ابني صدقني انا بقول لك قبل ما نصور بقول لك ما علينا اللي انت عايزه، بس انا بقول لك ده بس انت معكش قلم. ايش انا اللي انت شايفه؟ نصور يبقى كده؟ القلم مصور. ماشي يلا تعالى نصور. ماشي انا البوست بتاعك جنب الكرتونه دي تقعد تمام وارفع تمام. ماشي. واحد اثنين وبص لي ها، واحد اثنين ثلاثة. ولعت بس محدش يسمع.